فزمان ماشي بعيد، كانت الأرض ما كتعرفش الحدود، وكانت الروح كتفهم غير كلمة وحدة: الحرية. في الخمسينات الجزائر كانت كتقاتل على وجودها، على الكرامة ديال شعبها. وفي هاد اللحظة بزاف المغاربة ما بقاوش ساكتين، لا مسؤولين، لا فلاحين، لا طلبة، مشاو ومدوا اليد وعطاو السلاح وحتى الدم. كانوا المغاربة كيدخلوا من وجدة، كيوصلوا الحدود وكيقولوا: حنا ما جينا نعاونو، حنا جينا نكملوا المعركة، معركتنا كاملين. وكانوا الجزائريين يستقبلوهم ماشي كضيوف، يستقبلوهم كخوت، كرفاق في السلاح، كناس جاو يدافعوا على نفس الحلم، نفس الحلم اللي كان كيكبر في كل طلقة، في كل كمين، في كل دمعة ديال أم فقدت. واليوم السياسة فرقات، ولكن الدم باقي شاهد. الشهداء اللي تدفنوا في المغرب واللي تدفنوا في الجزائر هما اللي كيقولوا لينا كل نهار: راكم خاوة، وفاش نسيتونا ناضت الفتنة. التاريخ ما يتنساش، والتاريخ ديال المغرب والجزائر ما كانش ديال خصام، كان ديال وحدة، مقاومة وشهامة.